درصاف طاهري بن يونس. Alors الخدمة هذه جات في ظروف معينه. Alors هو اسمه تواصل، كما قلت لك في ظروف معينة هكا، لقاء بين كيفاش نقولوها في برشا هكا مسارات. Les techniques نتاعو، باش نحكيو على les techniques، انه فيه كولاج، فيه peinture à l'huile، acrylique وفي résine. ان شاء الله تكون الفكرة واضحة ومزيانه ومقروءه. انا كمتلقي تو كي شفتها ما فهمتهاش الصوره، شنو ترمز؟ هذا نوعا ما هذا مش هذا من l'abstrait، c'est de la peinture abstraite. Alors شنو باش نختاروا؟ نقولوا انه نحاولوا انه نبسطوا المعلومة او نبسطوا الفكرة انه تنجم باش المتلقي ينجم يقراها. هو عنده قواعد انه الخلطة نتاع الالوان، كيما ينجم يكون الموضوع انك تعرف تحاول تبسط ولا توصل المعلومة باش المتلقي ينجم يقراها الفكرة هذيك. شو باش نقول لك، معناها نجموا نحكيو على التكنيك والا على الموضوع، الفكرة كيفاش تتبدا، كيفاش تتوجد الفكره. كما قلت لك هي وليدة لحظة ما، انك انت كيفاش باش تنسق بين الاشكال سواء الهندسية او الاشكال او الالوان نتاعك، كيفاش تنسقها وكيفاش تطلع فكرة مزيانه وتنجم تعجب اللي باش ياخذها ولا باش يحطها يزين بها. نعرف انه كل لوحة عندها اسم، شنو اسم اللوحة؟ هذه تواصل. تواصل. كما قلت لك كل لوحة نجم اسمها تتولد كما قلت لك في وضعية او في وقت ما، انك تحاول انك تبسط وتلقى صعيب راهو باش تختار اسم، مش سهل انك باش تختار اسم لوحة وباش تحاول تعبر عليها، خاطر الاسم ينجم يضم الموضوع كامل. يعطيك الصحة. يعطيك.